الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرا. ثم أما بعد، أيها الأحبة، البارحة وصلنا إلى الفصل الرابع، أدب الزمالة، نبدأ بقوله الفصل الرابع أدب الزمالة، يعني كيف يكون طالب العلم مع زملائه وأقرانه في طلب العلم. ولم يذكر المؤلف رحمه الله تعالى إلا واحدة، وهو الحذر من قرين السوء، وترك البقية، كأن هذه كما قال في بداية الكتاب مجرد تمثيل، وإلا آداب الطالب العلم مع أصحابه وأقرانه كثيرة. فقال: احذر قرين السوء، احذر من الصاحب السيء. وهنا دعونا نوسع قاعدة القرين. احذر القرين الذي قد يؤذيك. قرين السوء قد يكون مبتدعا، قد يكون فاسقا فيؤثر عليك. قرين السوء، وهذا يظهر في المدارس النظامية أكثر، فقد يوجد في الفصل طلاب متميزون وجيدون، ويوجد في الفصل كذلك طلاب سيئون فيؤثرون على زملائهم. فيحذر طالب المدرسة أو الجامعة من قرين السوء. وهذه تكاد أن لا توجد في المساجد، لأنه لا يأتي المسجد إلا راغب في طلب العلم الذي يعلم أنه لن يستفيد منه أمرا دنيويا، إنما أمور الآخرة. فيقول: احذر قرين السوء. ونقول: احذر الصاحب الكسلان. احذر أنت أيها طالب العلم في المسجد، احذر الصاحب الكسلان أو الحسود والحقود، فقد يرى منك تميزا فيحسدك على ما أنت عليه. يرى أنك تميزت في الدرس العلمي في درس المسجد فيحسدك على ما أعطاك الله. وقد يكون حاقدا فيكره لك الخير، وقد يكون حاقدا فيكره لك الخير. جزاك الله خير. فيكره لك الخير، فاحرص على أن يكون أصحابك من أصحاب القلوب الطيبة البريئة، وهذا تعرفه بممارسات وأعمال هذا الرجل، فيكون الإنسان على حذر. وأيضا احذر من البطالين الذين يضيعون الأوقات، كما ذكر ابن الجوزي، فيأتي يجلس معك ليضيع وقتك في أمور وسواليف عادية ما لها داخل في العلم. أنت قد جمعت قلبك ونفسك على العلم وهو يشتتك، ولذلك الصاحب ساحب. فيكون لك مجالس مذاكرة مع طلبة العلم، وهذه أمتع المجالس. تجلس في مجلس وتناقشون المسائل العلمية، هذا أمتع المجالس. ولا بأس أن يكون لك جلسات في الأمور التسلية ونحوها، لكن على خفيف، يعني لا تكون هي الأصل عندك في مجالسك. فيقول المصنف رحمه الله تعالى: احذر القرين السوء. كما أن العرق دساس، وحقا العرق دساس، فتجد سبحان الله خلقنا الله عز وجل في تركيبتنا، فتجد من الأسرة فيهم عنف وشدة تجد ولدهم يخرج مثله، فيهم لين ورقة تجد ولدهم يخرج مثله، فيهم ضعف شخصية تجد ولدهم يخرج مثلهم، فيهم غدر وخيانة تجد الولد يخرج مثلهم. لماذا؟ يتأثر بالبيئة التي هو فيها، يتأثر ببيئة أهله
والعرق دساس، يعني الجينات مؤثرة، وهذا شيء عجيب. ويوجد في نصوص القرآن والسنة ما تدل على أن العرق دساس. طبعا المؤلف تحت يقول في حديث موضوع قال فيه العرق دساس، وهذا الحديث كما ترون موضوع. لكن عندنا بعض الدلائل التي تدل على التأثر، فمنها أن الله عز وجل في سورة البقرة يقول: وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد، وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، وإذ قلتم يا موسى يا موسى إلى آخره. هذه كل الخطابات كانت تأتي إلى اليهود الموجودين في المدينة. بينما من الذي قال لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة ولن نصبر على طعام واحد؟ من هم؟ آباءهم وأجدادهم الذين في عهد موسى عليه السلام. لكن لأن الطبيعة واحدة والجينات واحدة فتتناقلها الأجيال. تجد أن الأخلاق هي نفس الأخلاق، أخلاق الملل، أخلاق حب التغيير، أخلاق السوء التصرف، أخلاق الكراهية والكبرياء والغرور، كلها موجودة التي كانت في بني إسرائيل في عهد موسى أو في أولادهم الذين كانوا في عهد محمد صلى الله عليه وسلم. فكان الخطاب صحيح أنه للأمم السابقة، لكنه كان يخاطب بني إسرائيل الذين في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، مع أنهم ما عملوا هذا الشيء، لكن لأن نفس الصفات ونفس الطباع. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: لن تقوم الساعة حتى تضطرب أليات نساء دوس عند ذي الخلصة طاغية دوس. لن تقوم الساعة حتى تضطرب أليات نساء دوس عند ذي الخلصة طاغية دوس. طبعا ذي الخلصة أو دوس هؤلاء كانوا جهة تبالة ونحوها كذا غرب بيشة. فهناك كان هناك صنم في عهد النبي صلى الله عليه وسلم اسمه ذو الخلصة، وبعث جرير بن عبد الله البجلي ليهدمه، وهدم وانتهى. وسيعود الزمان فيعبدون ذي الخلصة مرة أخرى في آخر الزمان، مما يدل على تأثر الذين في ذلك الزمان، الذين سيأتون في ذلك الزمان، تأثرهم بآبائهم وأجدادهم القدامى. وتجد هذا ظاهرا في أخلاقيات اليهود والنصارى كذلك. تجدها مثلا الذين آبائهم وأجدادهم قبل 300-400 سنة أو 200 سنة كانوا على الإسلام ثم تنصروا، يرجعون إلى الإسلام بسرعة. فالفلبين كانت بلد إسلامية ثم تنصروا وأصبحوا نصارى. أسرع الناس عودة إلى الإسلام هم أولئك الفلبينيون الذين من كانوا أجدادهم مسلمون. ففيه تأثر ينتقل، تأثر جيني، تأثر بيئي. بينما الدول التي أجدادهم وأجداد أجدادهم كفار صعب جدا أن يسلم، مثل الهنود البراهمة وغيرهم. الهندوسية متأصلة فيهم من قديم الزمان، تجدها لا زالت الهندوسية في نفسه. ومثلهم الخواجات في من الأوروبيين وغيرهم تجد الإسلام فيهم قليل، والسبب أنهم آبائهم وأجدادهم كانوا على النصرانية، فصعب أنه يخرج عن دين آبائه وأجداده. ويوم من الأيام رزق أبو طلحة الأنصاري رضي الله عنه وأرضاه، رزق صبيا طفل اسمه عبد الله بن أبي طلحة. فبمجرد أن وضعته مسلم أخذه أنس بن مالك رضي الله عنه وانطلق به إلى النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن ترضعه مسلم. وأعطت مع أنس تمرا ليحنكه النبي صلى الله عليه وسلم. فلما أتى بالصبي وجد النبي صلى الله عليه وسلم يسم الإبل، فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: ما معك؟ قال: معي تمرة. فأخذ التمرة فلكها في بفمه، ثم لف السكر أو الحل الموجود في التمر على إصبعه صلى الله عليه وسلم، ثم أدخلها في فم الطفل.
فالطفل تخيلوا ما قد رضع من أمه، دوبه ولد، يعني يمكن وزنه كيلو، كيلوين ونص، كيلو ونص، بس صغير وضعيف. فبمجرد أن وجد حلة تمر ضغط على يد النبي صلى الله عليه وسلم ومص بقوة الطفل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حب الأنصار التمر. طيب لماذا قال حب الأنصار التمر؟ يعني في علاقة قديمة ووجدت في الطفل. فيدل على أن الإنسان يتأثر ببيئات من سبقه. تجد أن الفكر الفرعوني عندما انتشر عند بعض المعاصرين المصريين آمنوا به واعجبوا به لأنه يربطهم بأجدادهم الفراعنة، وهكذا الآشوريون في العراق، وكذلك المجوس في بلاد فارس وغيرها، تجدهم يتأثرون بديانات لها مئات وآلاف السنين، مما يدل على أن هناك انتقال جيني من الآباء إلى الأبناء وتأثر طبيعي موجود. والحديث النبي صلى الله عليه وسلم متكاثرة في هذا. الذي حضرني هذان الدليلان: حديث نساء دوس حيث أنهم عبدوا الخلصة. ولماذا يعبدون الخلصة؟ لأنه عبد عند أجدادهم قبل 1400 سنة، فهم يعبدونه في ذلك الزمان، في آخر الزمان، وقد عبدوه حتى في عهد الملك عبد العزيز رحمه الله أرسل من يهدمه مرة أخرى لأنهم رجعوا وعبدوه، وسيعبدونه أيضا في آخر الزمان. قال: كما أن العرق دساس فإن أدب السوء دساس، إذ الطبيعة نقالة. سبحان الله، التأثر الفعلي أكثر من التأثر القولي. وقلت لكم هذا البارحة، قلت: الناس يتأثرون بأعمالكم يرمقون أفعالكم، فيرى ماذا تصنع ويصنع مثلك، وأثر أفعالكم في الناس أقوى بكثير من أثر أقوالكم. تلقي محاضرة ساعة، ساعة ونص، يمكن ما يتأثر أحد. تقوم تصلي فيراك بعض الناس فيتأثرون بصلاتك. الناس ترمق أفعال طلبة العلم وأهل العلم. قال: إذ الطبيعة نقالة والطباع سراقة والناس كسراب القطا مجبولون على تشبه بعضهم ببعض. اللي يمشي مع حق المخدرات بكرة يشرب معهم ويراها حاجة عادية، خلاص، ليه؟ تأثر بالموجودين. واحد يمشي مع أصحاب الدخان يتأثر بهم، وقد يدخن معهم ولو كان يكره الدخان. تمشي مع أصحاب في سوق الغنم، وشوي لو أنت شريطي في سوق ليش الغنم، صح ولا لا؟ تتأثر بالبيئة اللي أنت فيها، البيئة تؤثر عليك. بيئة علمية تتأثر بالبيئة العلمية، لما تجلس مع طلبة العلم وأهل العلم وكلامهم كله علمي تجدهم يؤثرون عليك. بيئة دعوية يؤثرون عليك، فتترك العلم وتذهب إلى الدعوة. تأتي إلى بلد تطلب العلم فيه، تقول سأهاجر لطلب العلم، سأرتحل لأطلب العلم، فتأتي هذا البلد فتقابل بعض الناس المهتمين بالدعوة لا وليس لهم في العلم، وإذا بك داعية وتركت العلم. وهكذا الطبيعة نقالة والطباع سراقة والناس كأسراب القطا. فاحذر معاشرة من كان كذلك، أي قرين سوء، فإنه العطب والدفع أسهل من الرفع. قبل أن تدخل في معاشرة هذا الرجل أو هذه البيئة الفاسدة ابعد، أفضل لك من أن تعاشرهم ثم إذا أردت أن تبعد ما تقدر، تتورط. عرفتم؟ ولذلك ماذا قال؟ الدفع أسهل من الرفع، يعني أن تدفعهم قبل أن تصل أفضل من أن تدخل معهم ثم تبغى ترتفع عنهم، ما تستطيع. فالدفع أسهل من الرفع. وعليه فتخير للزمالة والصداقة من يعينك على مطلبك. ابحث عن الشاب الذي لا صبوة له، يحب العلم ويؤمن في أهمية العلم، ودائما كلامه في العلم في القرآن والسنة وغيرها. هذا ستنتفع به كثيرا بإذن الله عز وجل. ما اللي هنا يا شيخ؟ طلع والصداقة، نعم، تخير للزمالة والصداقة من يعينك على مطلبك. ستجد بعض الناس عليه مظاهر الاستقامة والالتزام، لكن
لما تدرسه تكتشف أنه بطال، فابعد عنه، سيشغلك ببطالته وضياع الأوقات وتزجيتها معه. قال: من يعينك على مطلبك ويقربك إلى ربك ويوافقك على شريف غرضك ومقصدك، يعني يوافقك على المسائل العلمية والعلم، ولذلك دائما مجالسهم مذاكرة. وخذ تقسيم الصديق في أدق المعايير: صديق منفعة، يعني تستفيد منه مال، وظيفة، تستفيد منه عمل، هذا هو صديق المنفعة. صديق لذة، هذا صاحب شهوة سواء لذة جنسية وغيرها. صديق فضيلة، وكلا النوعين فيها خطر كبير، لكن الثالث هو صديق فضيلة، صاحب فضيلة، إنسان بمعنى الإنسان الحقيقي، ليس بهيميا. قال: فالأولان منقطعان بانقطاع موجبهما، المنفعة في الأول واللذة في الثاني، وأما الثالث فالتعويل عليه حتى لو بلغ 100 سنة لا زال صديق فضيلة. أما صديق المنفعة ينتهي بنهاية المنفعة، واللذة ينتهي بنهاية اللذة. قال: وهو الذي باعث صداقته تبادل الاعتقاد في رسوخ الفضائل لدى كل منهما. وصديق الفضيلة هذا عملة صعبة، لكنه حجر زاوية، عملة صعبة وحجر زاوية، فإذا وجدته فعض عليه بالأنامل، يعز الحصول عليها. ومن نفيس كلامه هشام بن عبد الملك الخليفة الأموي قوله: ما بقي من لذات الدنيا شيء إلا أخ أرفع مؤونة التحفظ بيني وبينه، يعني يصبح العلاقة بيني وبينه حتى لو يوم من الأيام وصل إلى أن يمد يده إلى جيبي فيأخذ منه ما يشاء لن يغضب، ما يعمل نوع من التكليف، محبة وألفة، كل ما احتاجه عنده، ويعرف طبيعتي وطريقتي في الحياة، فتجد أنه كل ما احتجت شيء وإذا به يبادر إليه. قال: ومن لطيف ما يقيد قول بعضهم: العزلة من غير العلم زلة، ومن غير زاي الزهد علة، يعني جزاك الله خير، عين العلم زلة، طيب شلنا العين صار اللم، ومن غير زاي الزهد علة. كيف زاي الزهد؟ يعني هد، يعني فهمت شيء؟ لا، ما اللي يتكلم، ما حد يتكلم لين يرفع يده رجاء. أمس أخطأت على صاحبكم، فلا تجعلوني اليوم أخطئ على الآخر. يا مشايخ، ما اللي يعرف؟ اللي يعرف يرفع يده، اللي يريد أن يشارك يرفع يده. أيوة يا شيخ. لا، العزلة من غير عين العلم زلة. كيف يعني؟ عين العلم، شلنا عين العلم، العين بقي اللم، ما هو صح، هو يقول زلة ما قال اللم. أيوة أنت، ها؟ لا غلط. أيوة سعد، كلمة العزلة وليس العلم، فهمتوا معي؟ فالعزلة العين تدل على ماذا؟ على العلم، والزاي على الزهد. فالعزلة من غير عين العلم، شيل العين، ايش يبقى الباقي؟ الزلة، يعني كانت شلت العين. والزاي التي تدل على الزهد شيلها واقرأ العين، العزلة شلنا الزاي، العلة. العزلة من غير عين العلم زلة، ومن غير زاي الزهد علة. فهمتوها؟ كلامه العزلة وليس على العلم والزهد، كلامه على العزلة. فأنت لو كتبت عزلة شلت الزاي صار علة، شلت العين صار زلة. هذه من اللطائف، وجميلة جدا فكرة اللطائف التي يذكرها المؤلف. يكون لك دفتر دائما، كل ما وجدت لطيفة من مثل هذه اللطائف التي يذكرها فسجلها. الفصل الخامس: آداب الطالب في حياته العلمية. كيف تكون أثناء الحياة العلمية؟ كيف أخلاقياتك؟ كيف سجاياك؟ الأول: كبر الهمة في العلم،
وجعله الأول وركز عليه في طوال بحثه. هذا الأدب العجيب اللي هو جمعية النفس بكليتها على العلم، قلبك كله للعلم وهمتك عالية، ترتب أن تحفظ القرآن وتحفظ الكتب الستة وتحفظ المتون وتدرس الكتب وتبحث البحوث وتحقق وتدرس وتعلم، وينفع الله بك الأمة كلها. هذا من الهمة. قد لا ينتفع مني إلا 10، لكن همتي أن الأمة من الصين أو من الشرق، من أستراليا إلى أمريكا، يستفيدون مني، يكون عندي همة. فبعض الناس يقول: ومن أنا حتى أفتح درس؟ ويجلس ويستمر العمر ويصل 40 ولا يفتح درس، ويصل 50 ويطلب العلم ويدرس البحوث المتون ويقرأ، وما شاء الله كل شيء تمام. طيب افتح درس؟ قال: من أنا حتى أفتح درسا؟ فيحتقر نفسه ويذلها. هذا لن ينفع الأمة بشيء أبدا، هو زيادة نسخة، وسيموت من انتفع منها أحد. آخر يقول: لن أفتح درسا في الفقه لن أفتح درسا في الفقه حتى أبحث كل مسائل الفقه من باب الطهارة إلى باب الدعاوى والبينات، ثم أفتح درسا في الفقه. طيب لماذا تبحثها مسألة مسألة؟ قدم ما تستطيع، قدم ما عندك، ومع الزمن ادرس الفقه وابحثه، ومع الزمن ستجد بعد مرور 20-30 سنة وإذا بك قد بحثت كتب أبواب الفقه جميعا. لكن المسألة يحتاج لها لا تقف، علم. النبي صلى الله عليه وسلم علمنا ذلك فقال: بلغوا عني ولو آية. يعني أنت لا تحفظ إلا آية، بلغها. هل يلزم أن تحفظ القرآن كله ثم تبلغ آية؟ هل يلزم لأجل أن تشرح باب الطهارة أن تكون قد بحثت باب الطلاق وباب الدعاوى والبينات؟ ما يلزم. ابدأ، علموا الناس، اجلس في مجالس العلم، وصل خيرا للناس، لا تقف، لأن تعليم العلم مثبت له. أعرف بعض طلبة العلم أتقن الفرائض بتدريسها. حضر عندي أحدهم ودرس عليه الفرائض قديم قبل حوالي 10 سنوات أو قريب منها، وكان لا يتقن، واضح أنها غير متقن للفرائض، فدرسها وكان غير متقن لها. ولما انتهى، فما الذي حصل؟ لما انتهى بدأ يفتح دروس في الفرائض، ودرس المرة الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، العاشرة، في الخميس موجود. فجلست معه قلت أمتحنه، فوالله وجدت العجب، متقن الفرائض زي اسمه بالضبط. وهذا دليل على أن الإنسان يحرص على أنه إذا تعلم علم أوصله للناس، وستجد أن الله فتح عليك أبواب في هذا العلم عجب. وكنت أقول للطلاب في الفرائض بالذات، كنت أقول لهم: إذا درستم الفرائض لن تتقنوها حتى تدرسها. وكنت أقول لهم: العب لك على 2 ولا 3 وافتح لهم درس في الفرائض. وبعض طلابي موجود يعرف هذا الشيء. العب لك على كم 2 ولا 3 وجيبهم وعلمهم، درسهم الفرائض، تدرسهم الفرائض المرة الأولى، ثم افتح 2 آخرين أو 3 آخرين، ستجد نفسك بعد تدريس الفرائض 2 أو 3 أصبحت الفرائض لا تحتاج إلى أنك تراجعها وتدرسها، خلاص غيب، تستطيع أن تلقيها في أي وقت. فلتكن همتنا التعلم والتعليم. فيقول المؤلف: من سجايا الإسلام التحلي بكبر الهمة، مركز السالب والموجب في شخصك. كلمة عجيبة، مركز السالب والموجب، حقيقة أنا كلمة غريبة. فوقفت أمامها وبدأت أدرسها، ماذا يقصد؟ انظر معي، 5 سطور الجاية هي مركز الموجب، اللي بعدها المركز السالب. اسمع الموجب. قال: الرقيب على جوارحك كبر الهمة. الآن بدأ في الموجب. ما معنى الموجب؟ الموجب المثبت، الموجب زايد، المثبت، والسالب النافي.
فأنت تثبت لنفسك الأخلاق الحميدة وتلغي عن نفسك الأخلاق الفاسدة، هو السالب. تنفي الأخلاق السيئة، هو تنفي عن نفسك الأخلاق السالبة. فالموجب أولا، سجلوا عندها الموجب: كبر الهمة يجلب لك بإذن الله خيرا غير مجذوذ لترقى إلى درجات الكمال، فيجري في عروقك دم الشهامة والركض في ميدان العلم والعمل، فلا يراك الناس واقفا إلا على أبواب الفضائل، ولا باسطا يديك إلا من مهمات الأمور، ما يراك الناس إلا على خير. السالب: والتحلي بها يسلب منك سفاسف الآمال والأعمال، تفاهات الدنيا والجري وراءها. وذلك طالب العلم الذي جمع قلبه على طلب العلم يجعل همه الطلب والتطور كل سنة. وأعطيكم طريقة. نحن في شهر 5 1446. هل تريد أن يأتي شهر 5 1447 وأنت على ما أنت عليه؟ ما تغير شيء، ما ازددت علما، ما ازددت خيرا، ما ازددت تدبر القرآن، ما ازددت إتقانا لعلم من العلوم أو فن من الفنون أو ضبطت متنا من المتون. لا، لابد أن يأتي. اجعل لك خطة، لازم 1447 أنت إنسان آخر. ثم 1447 عندك حصيلة علمية وخير كثير، لكن هل ترضى أن يبقى هو نفسه عام 1448؟ لا. وإذا بك بعد مرور 10 سنوات 15 عاما أنت إنسان آخر. نأتي إلى السالب: والتحلي بها يسلب منك سفاسف الآمال والأعمال. بعض الناس يشغل نفسه في طموحات دنيوية. أنا أتكلم في طالب العلم. طالب العلم همومه آخرة، همومه إرضاء الله، همومه طلب العلم، نهم في طلب العلم، هذا همه في الدنيا. ليس همه تجارة ولا فتح مشروع، ولا قال والله بسوي لي مشروع شاهي جمر، بسوي لي مشروع مدري إيش كافي مدري إيش. لا، اشتغل بالآخرة، اشتغل بالعلم، ورزقك سيأتيك. ويجتث منك شجرة الذل والهوان والتملق والمداهنة. قد يأتيك بعض الناس، قد يكون مسؤولا في وظيفة أو يكون شيخا لقبيلة أو يكون صاحب أموال، يبغى يستفتيك، يقول أنا والله أبغى استفتي الشيخ فلان اللي هو أنت، خلوه يجيني البيت. فتذهب وتجلس معه ويستفتيك وتفتيه. هذه ذلة للعلم. لا، هو يبغى يستفتيني، هو اللي يستفيد مني، يجيني، خلي يأتي إلي وأنا أفتي. لا بد أن يكون للعلم قيمته، لا بد أن يكون للعلم مركزه. فبعضهم يقول مر علي بغيتك في موضوع، إيش هو؟ بغيت أسألك سؤال. لا، مر علي أنت، تعالني في المسجد، صل معي في المسجد وسألني. لا بد أن يبقى قيمة العلم ووزنه في نفسك، لا تذل العلم لأحد، لأن الذي تملكه لا يقاس بثمن، هو أنفس الأمور. قال: فكبير الهمة ثابت الجاش لا ترهبه المواقف، وفاقدها جبان الرعديد يعني يرتعد من الخوف، فيسمى رعديد. عرفتوا؟ تغلق فمه الفهاهة، تغلق فمه الفهاهة أي الحمق والعي والزلة، يعني بلغة جماعتنا فاغر، صح ولا لا؟ فهمتوها؟ هذه بلغتنا. نعم. إذن هذه السوالب التي يقصدها الشيخ بكر رحمة الله عليه، هذه الموجبات وهذه السوالب. ولا تغلط فتخلط بين كبر الهمة والكبر. ترى أحيانا عندنا خلط في دقائق القضايا القلبية، تجدنا لا نفهم الفرق بين العجب والكبر، الفرق بين العلو الهمة والكبر. لا، أنا همتي عالية، كان معناها أن أتكبر على الناس واحتقرهم؟ لا، أنا همتي عالية وإن كنت متواضعا لينا سهلا. يدعوني الإنسان
يأخذني على جنب، يسألني، يجلس معي، يشكو لي حاله، يبكي لي وضعه، أجلس معه واسمع منه، ما أترفع على الناس، لكن همتي عالية، همتي تناطح السحاب. ولا تغلط فتخلط بين كبر الهمة والكبر، فإن بينهما من الفرق كما بين السماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. كبر الهمة حلية ورثة الأنبياء. الأنبياء عندهم همة عالية جدا، يتمنى أن الله يهدي البشرية جمعاء، يتألم إذا رفضوا. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم عندما عاد من الطائف ماذا قال؟ قال له ملك الجبال: إذا أردت أن أطبق عليهم الأخشبين فعلت. قال: لا، بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم باقي سيرقب النبي صلى الله عليه وسلم أن الرجال يجامعون النساء فيحمل النساء، ثم تضع ذاك الطفل، ثم يكبر الطفل، ثم يصير عمره 25 سنة، ثم يهديهم الله. بل أرجو، لأن شعر النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا واضح وكأنه ورد عليه وحي في هذا، أنهم لن يؤمنوا، إنه لن يؤمنوا من قومك إلا من قد آمن. فقال: إني لأرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا. هذه هي الهمة. ولذلك نوح عليه السلام همته دعا 950 سنة، فلما وصل إلى مرحلة دعا عليهم: وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يعملون. ماذا قال؟ قال: ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. فما الذي حصل؟ يأتي يوم القيامة فيأتي البشرية إلى نوح عليه السلام: أنت أول الرسل وسماك الله عبدا شكورا، ألا تشفع لنا، ألا تدعو لنا؟ فيقول: أن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله، وإنه كانت لي دعوة دعوت بها على قومي. طيب، جائز. فلماذا؟ قد يكون لقصر الهمة مع أنه قد طال نفسه 950 سنة. يا أخي والله لو تأتي إلى واحد تدعوه مرة واحدة ولا مرتين ويردك بقوة يغطي وجهه منك ويحط أصابعه في أذنيه ويترك ويذهب، تقول والله ما عاد أدعوه، الشرع علي أنا اللي قاعد أدعوه. ونوح عليه السلام 950 سنة على هذا الحال، ومع ذلك يوم القيامة يخاف من تلك الدعوة. لذلك كبر الهمة عالية جدا، كبر همة موسى عليه السلام، فلما رآهم يعبدون العجل ألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. انظر إلى الألم مع صاحب الهمة العالية موسى عليه السلام. وحقيقة الفرق أيضا بين كبر الهمة والكبر، التكبر يعني، منها أن أصلا المتكبر دني الهمة، ينظر إلى الناس باحتقار كأنهم نمل، كان رجل كبير فوق هناك ينظر إلى الناس تحت هناك، وفي على الجبل وهم تحت فيراهم مثل النمل، تراهم ينظرون إليه كأنها نملة، فهو دني الهمة عندهم. ونظرته الدنيوية هذه تجعله دني الهمة وإن كان متكبرا. والكبر داء المرضى بعلة الجبابرة البؤساء. فيا طالب العلم ارسم لنفسك كبر الهمة ولا تنفلت منه، وقد أومأ الشرع إليها في فقهيات تلابس حياتك. طبعا ذكرت لكم أنا بعض آثار الأنبياء والرسل، وكيف الأنبياء والرسل أصحاب همة عالية، تراها في موسى، في يوسف، تراها في إبراهيم عليه السلام، تراها في محمد صلى الله عليه وسلم وغيرهم. لكن الإمام أراد أن يبينها في الفقه، الشيخ المؤلف أراد أن يبينها في الفقه فقال: وقد أومأ الشرع إليها في فقهيات تلابس حياتك لتكون دائما على يقظة من اغتنامها حتى في العبادة. سيكون عليك منة في هذا الماء الذي تريد الوضوء به، لا تجعل له منة وروح تيمم. لماذا؟ لتبقى لك عزة نفسك وكبر همتك. اسمع: ومنها إباحة التيمم للمكلف عند فقد الماء، وعدم إلزامه بقبول هبة ثمن الماء للوضوء،
لما في ذلك من المنة التي تنال من الهمة منالا، وعلى هذا فقس والله أعلم. كأنها تنال ها أجود. نعم، لما في ذلك من المنة التي تنال من الهمة منالا، ليست تنال، خطأ مطبعي. وعلى هذا فقس والله أعلم. لأجل بقاء همتك وعزة نفسك اترك الماء ورح تيمم، لئلا يمن عليك ما أعطاك. التي تليها 25 النهمة في الطلب. يعني ذكرت لكم أمس هذا الكلام فقلت كل خلية من جسدك تفرح بالمعلومة الجديدة وتتقبلها فترتاح تنبسط. ولذلك إذا جلست في مجلس أو سمعت مقطع فذكر لك معلومة أول مرة تسمع بها فليظهر عليك الفرح باكتسابها واغتنامها، خلاص، لأن عندك نهمة. كصاحب المال عنده نهمة عجيبة للحصول على المال، فأنت ليكن عندك النهم في طلب العلم. والحمد لله تيسر طلب العلم في هذا الزمان كثيرا، ولكن تيسر طلب العلم في هذا الزمان له آثار أحيانا قد تكون مضرة. لما كان الحصول على الكتاب عزيزا في الأزمنة القديمة، حيث أن الإنسان إذا أراد الحصول على الكتاب يعطي وراقا يكتب له الكتاب كتابه بيده، ثم يشتري هذا الكتاب فيفرح به فيقرأه فيحفظه، ما عنده له. أما نحن فالمكتبة الواحد فيها مئات الكتب، وأي كتاب يريد أن يشتريه على طول إما يشتريه من المكتبة أو يطلبه عن بعد ويأتي إليه إلى عند الباب. فالاحتراق على طلب العلم يضعف. فإذا تيسر لك العلم قل أثر العلم عليك، لذلك احذروا من هذه الآفة. لأن الكتب الآن مطبوعة بطباعة فاخرة، أوراق شامواه ما أدري إيش، الجلد فاخر إلى آخره، ويصل إليك الكتاب ب50-60 ريال، حاجة عجيبة. والمطلوب منك تقرأ هذا الكتاب من أوله إلى آخره فتتقنه وتستفيد وتنتفع بما فيه. هذه لابد أن تصنع عندك النهمة. ليت أن هذه تحاول أن تحصل النهمة التي كان يحصلها ذاك الذي يذهب إلى الوراق يقول اكتب لي كتاب فلان. وأحيانا بعض العلماء يكتب الكتاب بيده، يستعير كتاب من فلان فيكتبه بيده من أوله إلى آخره. حتى ذكر عن أحدهم يقول تصرفت تصرفين عجيبين. أما الأول فأردت أن أفعل كابن عمر، أقبض على لحيتي وأقص ما زاد على القبضة فقصصتها من هنا. وأما الأخرى فقد استعرت مصحفا من أحد الناس فقال لك 3 أيام تكتب المصحف وترد لي مصحفي. قال فكتبته في 3 أيام، كل يوم يكتب 10 أجزاء بيده. ولك أن تتخيل 3 أيام يكتب المصحف كاملا. لماذا؟ ما في بلدهم مصحف إلا هذا. فأخذ 3 أيام ورد لصاحبه وأصبح معه مصحف. شوف الشيء العجب. وهو نفسه صاحب إيش الذي قبض على لحيته فقصها من هنا. إذا علمت الكلمة المنسوبة إلى الخليفة الراشد علي بن أبي طالب رضي الله عنه قيمة كل امرئ ما يحسنه. وقد قيل ليس كل كلمة أخص على طلب العلم منها، فاحذر غلط القائل ما ترك الأول للآخر، وصوابه كم ترك الأول للآخر. ولذلك توجد في مجتمعاتنا الناس يقولون ما ترك الأولين ما تركوا لكم شيء، ما تركوا لنا شيء. مو صحيح. الحضارة التي نعيشها، هذه الأجهزة، هذا الجوال، الآن ينقل الدرس تقنيا على من يتابعه. هذا الكهرباء، هذه المسجد، كلها وين عند الأوائل؟ أشياء جديدة حياتنا كلها. وسيأتي بعد 20 أو 30 سنة أشياء أعجب من هذه. فكم ترك الأول والآخر؟ أنا أتكلم على قضايا دنيوية. طيب والعلم الشرعي كم ترك الأول للآخر؟ في أبواب كثيرة جدا، في الفقه وفي الحديث وفي التفسير وفي التفسير بالذات. التفسير بالذات لا زال آيات كثيرة جدا
لا زال تحتاج إلى استنباط أكثر وتوسع أكثر، وكذلك شروح حديث النبي صلى الله عليه وسلم لا زالت تحتاج أكثر وأكثر. فليس بصحيح ما ترك الأول للآخر، بل كم ترك الأول للآخر. ولذلك تخرج الآن بحوث من طالب ماجستير، يعني شاب صغير، تخرج منهم بحوث عجيبة ورائعة جدا، وأتوا بجديد. والجامعات تعتمد هذه الطريقة، هات جديد في بحثك، حتى لو بحث تكميلي صغير لا بد من جديد، معناها كم ترك الأول للآخر. فعليك بالاستكثار من ميراث النبي صلى الله عليه وسلم، القرآن والسنة، طبعا حفظا وتدبرا وفهما وأيضا عملا. وابذل الوسع في الطلب والتحصيل والتدقيق، ومهما بلغت في العلم فتذكر كم ترك الأول للآخر. ما تقول والله العلماء خلاص غطوا كل المسائل، لا، ما هو صحيح، لا زال كثير من المسائل ما أعطيت حقها. وفي ترجمة أحمد بن عبد الجليل من تاريخ بغداد الخطيب ذكر من قصيدة الله: لا يكون السري مثل الدني، لا ولا ذو الذكاء مثل الغبي، قيمة المرء كلما أحسن المرء قضاء من الإمام علي رضي الله عنه وأرضاه. المسألة التي تليها الرحلة للطلب. يقول المؤلف: من لم يكن رحلة لن يكون رحلة، يعني لن يرحل إليه الناس. أيها الأحبة، وليكن في حياتك أشهر أو سنوات تذهب إلى بلاد أخرى تطلب العلم فيها. اذهب إلى الرياض، اذهب إلى القصيم، اذهب إلى مكة، إلى المدينة، اذهب إلى بعض البلاد الإسلامية، تعلم العلم، اطلب العلم. لا بد أن ترتحل لأجل العلم فقط، العلم والعلم فقط. وستجد بعد أن تدرس العلم في بلدك أو في منطقتك ستجد علماء وطلبة علم ومشايخ وتنتفع نفعا كثيرا. خلاص، انتقل الآن واذهب إلى بلاد أخرى واطلب العلم فيها، وسيكون يوم من الأيام، والجزاء من جنس العمل، سيرحل الناس إليك لأنك قد رحلت إليهم. فلذلك لا بد أن يكون الإنسان رحلة في طلب الحديث أو طلب العلم. وتتاح لنا فرص دورات أو مجالس سماع وغيرها، دورات موجودة في المملكة عندنا، مثلا تجد دورة في الشرقية أو أخرى في الرياض أو ثالثة في المدينة، وهكذا. اذهب واحضر الدورة كاملة، ودورات أحيانا غنية وقوية سواء بعلمائها أو بمتونها التي تلقى فيها، فلا تفوت هذه الفرصة. اذهب وابقى هناك. طبعا اذهب قبل الدورة ب3-4 أيام، ما تذهب عشية الدورة، انتبه حتى يرتاح جسدك وتأتي إلى الدورة وأنت مرتاح. لكن تركب السيارة وتمشي من هنا إلى الرياض والقصيم، تصل منهك وتدخل على الدورة، مشكلة، ما يصلح. اجلس قبلها 3 أيام، ارتاح. وإذا نفسك تعمل فرة كذا في القصيم أو غيرها لتتعرف على البلد، رح معك 3 أيام، خلاص الآن تفرغ لليش؟ للدورة. انتهت الدورة، ارتاح لك يوم بعد ثم انطلق. فمن لم يرحل في طلب العلم للبحث عن الشيوخ والسياحة في الأخذ عنهم فيبعد تأهله ليرحل إليه. نادر من العلماء من لم يرحل، يعني أشهر رجل لم يرحل هو الإمام مالك، إمام أهل المدينة، لكن متوافرون عنده. فالإمام مالك هو أشهر من لم يرحل. أما بقية العلماء فقد رحلوا، عامة العلماء رحلوا وما تركوا بلدا. حتى أن مرة وصل يحيى بن معين وأحمد بن حنبل يريدون الذهاب إلى عبد الرزاق بن همام الصنعاني في اليمن، في صنعاء، يأخذون عليه الحديث. فخرجوا من العراق وذهبوا، قالوا نحج ثم نذهب إلى اليمن لأخذ الحديث على عبد الرزاق. وفي يوم من الأيام وهم في مكة في الحج، يأتي يحيى بن معين إلى أحمد بن حنبل: عبد الرزاق موجود، حج هذا العام. قال: لا بد أن أذهب إلى صنعاء لأخذ العلم عليه في صنعاء. وذهب الاثنان إلى عبد الرزاق في صنعاء، وكان يطلبان العلم عليه حتى أنها انقطعت بهم الميرة فاحتاجوا، فكان
أحمد بن حنبل رحمه الله ورضي عنه كان يصنع التكك حقت الملابس السراويل وغيرها ويبيعها لأجل أن أكله وشربه، ويأخذ الحديث على من؟ على عبد الرزاق بن همام الصنعاني. لأن هؤلاء العلماء الذين مضى وقت في تعلمهم وتعليمهم والتلقي عنهم لديهم من التحريرات والضبط والنكات العلمية والتجارب ما يعز الوقوف عليه أو على نظائره في بطون الأسفار. والذهاب إلى الهجرة إلى أحد أو الرحلة إلى أحد العلماء أحيانا قد أذهب إليه فأقول له: أريد أن أطلب عليك العلم في بيتك، أنا أتيت من أبها لأطلب عليك العلم في بيتك، فأجلس عنده في بيته وآخذ عليه علما من العلوم التي هو متخصص فيها. آتيه كل يوم لمدة ساعة، ساعة ونص، ساعتين، وأذهب لمدة أسبوع 10 أيام أكون ختمت هذا المتن أو هذا العلم. لا يلزم منها أن تكون هناك دورات، قد لا يكون، قد تذهب إلى عالم بعينه. واحذر القعود عن هذا على مسلك المتصوفة البطالين الذين يفضلون علم الخرق على علم الورق. يفضلون حتى يقول بعضهم علم الخرق أفضل من علم الورق. إيش معنى علم الخرق؟ الزهد والورع، إلى درجة أن ثوبه تمزق على جسده من الفاقة. وأحيانا غالوا في الزهد إلى درجة الدروشة، وصلوا إلى درجة أن أصبحوا دراوشة، هيئتهم بذة غير مقبولة، ملابسهم وسخة، يسكنون حتى في المزابل، ثم يدعي أنه عنده علم الخرق للاتصال بالله عز وجل، حتى يقول: أنتم تأخذون عن المخلوق، نحن نأخذ عن الخالق مباشرة. اسم ماذا يقول؟ وقد قيل لبعضهم: ألا ترحل حتى تسمع من عبد الرزاق؟ قال: ما يصنع بالسماع من عبد الرزاق، ما يصنع بالسماع من عبد الرزاق من يسمع من الخلاق. كأن الله عز وجل يخاطبه مباشرة. وهذا من التصوف الفاسد. لو التصوف كان لو اعتدل كان معتدلا لا بأس، لكن ما هو معتدل، فاسد. وهذا غالب المتصوفة في هذه الأزمان. وقال آخر: إذا خاطبوني بعلم الورق برزت عليهم بعلم الخرق، فاحذر هؤلاء فإنهم لا للإسلام نصروا ولا للكفر كسروا، بل فيهم من كان بأسا وبلاء على الإسلام. حتى أن في زمن الخديوي في مصر، إسماعيل الخديوي، جمعوا المتصوفة هؤلاء والعدو الفرنسي على الحدود أو الإنجليزي على الحدود يريد دخول مصر في الحرب. فماذا صنع؟ أتى بهؤلاء قال: اقرأوا، فقرأوا صحيح البخاري، فاحتل الكفار البلد، فجمعهم الخديوي وقال: أين قراءتكم صحيح البخاري؟ أين؟ يعني أصبح عمدتهم على أن صحيح البخاري هو الذي سيدفع من؟ العدو ويرده. هذا من تفكيرهم. ولذلك فتحوا باب شر على الأمة في ذلك الزمان. حفظ العلم كتابه. نعم، جرب أن تكتب المعلومات بيدك بالقلم في دفتر أو على الكتاب أو في أي مكان. جرب الكتابة، جرب التلخيص، تلخيص كتاب أنت مبسوط من هذا الكتاب، لخصه في صفحات، واختر الشيء الذي ترتاح معه وانقله. ما لا مثيل للكتابة، تثبت الفكرة في الذهن. الكتابة بالقلم، يكون لك قلم ولك دفتر. وأعطيكم عني المسائل التي كتبتها بيدي عندما كنت أكتب المسائل الفقهية، أكتبها بيدي بالقلم، رسخت في ذهني بعضها إلى الآن. أما التي نسخ لصق على الكمبيوتر فقد نسيتها. لا مثيل للكتابة بالقلم. اكتب بالقلم الفوائد، الضوابط العلمية والقواعد، أو اكتب المسائل، تبحث المسألة واكتبها بالقلم. هذه التي تثبت ولا تخرج. ابذل الجهد في حفظ العلم حفظ كتاب، لأن تقييد العلم بالكتابة أمان من الضياع.
طبعا نحن في زمن كما قلت لكم سهل علينا الحصول على المعلومة، حتى أنه يوجد في أظن الوورد الجديد يوجد أنك تشغل الصوت وتقرأ وهو يكتبها لك على الوورد. وصلت إلى هذه المراحل يعني، فسهلت لنا الكتابة. فإن أردت أن تحفظ علما فاحفظه بهذه الطريقة لا بأس، لكن تثبيته يكون بالمعاناة، كما يقول الذهبي يوم أمس قرأنا يقول: وأن تكتب بيدك 200 مجلدة. وقصر لمسافة البحث عند الاحتياج، لا سيما في مسائل العلم التي تكون في غير مظانها. ومن أجل فوائده أنه عند كبر السن وضعف القوى يكون لديك مادة تستجر منها مادة تكتب فيها بلا عناء في البحث والتقصي. وكان الشيخ عندما يقول اجمع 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 ثم ستأتيك أفكار علمية من خلال المجموعات والفوائد التي بحثتها وتعمل فيها مواضيع، والمادة العلمية موجودة في هذه الأوراق. ولذا فاجعل، كان في خطأ مطبعي، فاجعل، عندكم الخطأ ذا قديم، إيه، فاجعل لك كناشا أو كناشا أو مذكرة، كناشا أو مذكرة لتقيد الفوائد والفرائد والأبحاث المنثورة في غير مظانها. بس أشيل هذا. طيب وما أدري، كان أمنيتي أني بعد سنة ولا قريب منها أجمعكم وأقول يلا كل واحد يطلع لي دفتره ومذكرته التي جمع فيها هذه الفوائد. هذه الفائدة لا تتركوها، يكون لك دفاتر خاصة. والحمد لله الآن في أشكال وألوان من الدفاتر في القرطاسية، اذهب إليه واختر لك النوع اللي مناسب لك بألوان مناسبة وشكل مناسب، ودائما سجل فيه فوائدك. فإذا اجتمعت الفوائد فيمكن أن تنقلها بعد ذلك على جهازك. وإن استعملت غلاف الكتاب لتقييد ما فيه من ذلك فحسن، ثم تنقل ما يجتمع لك بعد في مذكرة مرتبا له على الموضوعات، مقيدا رأس المسألة واسم الكتاب ورقم الصفحة والمجلد، ثم اكتب على ما قيدته نقل حتى لا يختلط، جزاك الله خير، بما لم ينقل. كما تكتب بلغ صفحة كذا فيما وصلت إليه من قراءة الكتاب حتى لا يفوتك ما لم تبلغه قراءة. على كل حال هذا العمل يمكن أن تعمل به الآن إلكترونيا. الشيخ يتكلم عن زمانه 1408 لا زال الكمبيوتر يعتبر نادر وجديد وليس في أيدي الناس، أما الآن اختلف الموضوع. وللعلماء مؤلفات عدة في هذا، منها بدائع الفوائد لابن القيم. طبعا بدائع الفوائد فكرتها التالي: كتب الفوائد ثم توسع في بدائع الفوائد، فكان ينقل من الفوائد ويضيف عليها فوائد أخرى. بدائع الفوائد مجلد صغير وهو مجلد رائع جدا، وفيه أبواب جميلة جدا خاصة بباب الأسماء والصفات. وبدائع الفوائد لا صراحة يبحر في المسألة الواحدة، ووجدت له مسائل عجب في بدائع الفوائد، من أجمل ما قرأت. طبعا أجمل كتاب قرأته لابن القيم هو إغاثة اللهفان، لكن من أجملها بدائع الفوائد. احرص على هذا الكتاب. أين وصلت؟ لابن القيم. وخبايا الزوايا للزركشي، ومنها كتاب الغفال وبقايا الخبايا وغيرها. أنت سمي لكتابك هذا اسم ولا يلزم أن يطلع للناس، قد يكون لك. وتذكر أيضا صيد الخاطر، وإن كان ليس تجميع فوائد وإنما هو يكتب معاناته وشيء عن حياته. وعليه فقيد العلم بالكتاب، ولا سيما بدائع الفوائد في غير مظانها، وخبايا الزوايا في غير مساقها، ودررا منثورة تراها وتسمعها وتخشى فواتها. وهكذا فإن الحفظ يضعف والنسيان يعرض. ولذلك إذا كبرت بك السن وكثر الولد بدأت المشاكل وأصبحت مشغولا مهموما، فلن تستطيع ضبط ما حفظته سابقا. لذلك احرص على الحفظ من الصغر. قال الشعبي: إذا سمعت شيئا فاكتبه ولو في الحائط، رواه خيثمة. وإذا اجتمع لديك ما شاء الله أن يجتمع فرتبه في تذكرة أو كناش على الموضوعات، فإنه يسعفك في أضيق الأوقات التي قد يعجز عن الإدراك فيها كبار الأثبات. المسألة التي تليها حفظ الرعاية،
يعني عندنا حفظ المعلومة، الآن حفظ إيش؟ الرعاية اللي هو العمل. فهمتوا؟ الآن العمل بالعلم. وضحت هذه المسألة؟ ما معنى حفظ الرعاية؟ العمل بالعلم، سجل عندك وستراها في كلام الشيخ. ابذلوا الوسع في حفظ العلم حفظ رعاية بالعمل والاتباع. قال الخطيب البغدادي رحمه الله تعالى: يجب على طالب الحديث أن يخلص نيته في طلبه ويكون قصده وجه الله سبحانه، وليحذر أن يجعله سبيلا إلى نيل الأعراض. هذا معنوي ولا مادي؟ طيب، وطريقا إلى أخذ الأعواض. الأول معنوي والثاني مادي. فقد جاء الوعيد لمن ابتغى ذلك بعلمه. وسبق أن المؤلف تكلم عن رقم 1 الشوة العلم عبادة عن الإخلاص، عاده هنا. وليتقي المفاخرة والمباهاة به، وأن يكون قصده في طلب الحديث نيل الرئاسة واتخاذ الأتباع وعقد المجالس، مجالس السماع وغيرها، يكون هذا هدفه، وهذا مشكلة حقيقة. فإن الآفة الداخلة على العلماء أكثر من هذا الوجه. وليجعل حفظه للحديث حفظ رعاية لا حفظ رواية، فإن رواة العلوم كثير ورعاتها قليل. فإن رواة العلوم كثير ورعاتها قليل، يعني الذي عمل بها قليل. ورب حاضر كالغائب وعالم كالجاهل. ما معنى رب حاضر كالغائب؟ تعلم العلم ولا استفاد منه شيء فهو كالغائب. وعالم كالجاهل وحامل للحديث ليس معه منه شيء إذا كان في اطراحه لحكمه بمنزلة الذاهب عن معرفته وعلمه. وينبغي لطالب الحديث أن يتميز في عامة أموره عن طرائق العوام باستعمال آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أمكنه. تستخدم طريقة محمد صلى الله عليه وسلم في اللباس، طريقة محمد صلى الله عليه وسلم في العبادات، في الوضوء والصلاة، تكون على السنة. أما صلاتك مثل صلاة الإنسان الذي لم يقرأ ولا كتاب في الصلاة مشكلة، وضوءك وضوئهم مشكلة، صيامك وحجك في الحج ترى العجب. فطالب العلم لابد أن يمتثل السنة في الحج، يختصر الحج كله في طواف واحد، يختصر الحج ويأتي يوم عرفة في الليل ويوم 11 مساء، يعني بعد ما يصلح. إن فعلها العوام لا تفعلها أنت، اتبع السنة في الأقوال، السنة في حتى في الألفاظ، المصطلحات التي تستخدمها دائما تتبع فيها سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وينبغي لطالب الحديث أن يتميز في عامة أموره عن طرائق العوام باستعمال آثار الرسول صلى الله عليه وسلم ما أمكنه، وتوظيف السنن على نفسه. فإن الله تعالى يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، سواء في القضايا القلبية أو القضايا العملية أو المظاهر. 29. أحد عنده سؤال ولا شيء؟ أحد يريد أن يسأل؟ أيوة تفضل. ذكرت رحمه الله أن من صيانة العلم أن من أراد سؤال أو استفتاء ونحوه فإنه هو الذي يأتي إلى طالب العلم حتى يستفتي. أحيانا أحسن الله عليكم، يعني قد يكون طالب العلم يأتي مثلا على مثلا شيخ القبيلة أو رجل كبير أو من باب التأليف ومن باب الدعوة، فهل هذا يتعارض مع؟ هو إذا جاء يزوره، جاء يدعوه إلى الله، جاء يعني يجلس معه فلا بأس. لكن أن يقول مثلا هذا الرجل الكبير يقول تعالني أستفتيك، فهذا التي ذكرتها قبل قليل، ليست هذه. نعم. أيوه. ذكرت على الأنبياء عليهم السلام أصحاب همم. أيوه. إبراهيم عليه السلام لما وفى كما أثنى عليه الله سبحانه إبراهيم الذي وفى، شكره الله سبحانه وتعالى، قال إني جاعل للناس إماما، قال ومن ذريتي. هذا في همة، يريد أن يضم. أحسنت، هذا دليل على همة إبراهيم عليه السلام. أحسنت يا شيخ. يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله. أحسنت. طالب العلم إذا أراد أن يفتح درس، هل يكون مع بداية طلبه أم لابد أن يأخذ مدة من الزمن
وهل يستأذن مشايخه ولا؟ والله تختلف، لأن بعض البلاد المشايخ فيها قليل والناس في أمس الحاجة، فلا بأس أن يفتح الدرس، وقد يفتح الدرس ويحضر له طالب أو طالبان ثم مع الزمن يكبر. لكن هل يبدأ مباشرة مع بداية الطلب؟ لا، يصعب. لكن لو مثلا ختم متنا في الفقه وأراد أن يدرسه لا بأس، كما قلت أنا لما ختم الفرائض درسها، ختم علم من العلوم يدرسه، فلا بأس إن شاء الله. ولا يتأخر، ما يجلس يقول لا بد أن أبحث باب العبادات كله بعدين أفتح درس، لا، ما يلزم أتقن متنا واشرحه كما شرح لك شيخك. ونعطيك مثال من الواقع الذي نعيشه. مدرسو المدارس العامة ابتدائي ومتوسط وثانوي كثير منهم ما أتقن العلم ومع ذلك يدرس، وتدريس جيد بعد. والسبب استفاد شيئا من كلية الشريعة وقدمه للطلاب، علم شرعي ولا إشكال. هل يلزم في الطالب المدرس أن يكون عالما جهبذا في هذا العلم حتى يفتح درسا فيه؟ لا، ما يلزم يفتح درس، فلا يلزم. ولذلك وهذا الذي قتلنا، وجدنا كثير من طلبة العلم ودروس ما فيه. لماذا؟ للكسل، أو لأنه يريد أن يصل إلى مراحل معينة ثم يفتح درس. لا يا أخي، أنت الحمد لله في الجامعة أتقنت الروض المربع وزاد المستقنع أقصد، أو الروض المربع، خلاص افتح درس. ولا أطلب منك أن تفتحه في الروض، افتحه في كتاب مبتدئ مثلا، فلا إشكال إن شاء الله. أيوة، يلا المرة دي. بالنسبة يا شيخ للتدريس مثلا العامة وجماعة المسجد، هل يستفيد من طالب العلم؟ جدا. هل يستفيد طالب العلم من تدريس العلم في العامة في المسجد بعد صلاة العصر وبعد صلاة العشاء الذي يفعله الأئمة؟ جدا مهم جدا، بس بشرط حضر قبل أن تتكلم. ولا أطلب منك أن تكون تحضيرا علميا قويا، لا، يعني قبل صلاة العصر اجلس لك ربع ساعة كذا، اقرأ الأحاديث التي ستقرأ عليها من رياض الصالحين أو من صحيح البخاري أو غيره، اقرأ مرتين ثلاث، تأمل في معانيها وتدبرها، ثم اطرحها على الناس. وهذا فيه فائدة عظيمة. ستختم كتبا، يعني رياض الصالحين ما بتختمه إلا إن كان في جماعة المسجد، رياض الصالحين لا تختمه إلا بهذه الطريقة، وهكذا. وينبغي لطالب الحديث تعاهد المحفوظات. حدد أنت يا من تحفظ القرآن، حدد شهرا لضبط القرآن. هذه فائدة. كيف؟ شعبان اجعله للقرآن من 1/8 إلى بداية رمضان، راجع فيه القرآن واضبط فيه القرآن عدة مرات حتى يأتي رمضان فتصلي بالناس إماما، وإذا بك قد راجعت القرآن وأنت جاهز. ابدأ صلي بهم وحاول أن تختم في رمضان. الثاني حفظ السنة مثلا، اجعل لك شهرا في السنة، اختار شهر 4 شهر 10، واجعل هذا الشهر خاص بحفظ. مثلا أنت حفظت بلوغ المرام، تراجعه كل سنة مرة، لا تتركه أبدا، كل سنة مرة، وحدد شهرا لذلك، وأتعب نفسك في هذا الشهر لأجل هذا. في هذا الشهر حاول خلال هذا الشهر أن تتقن وتضبط مثلا بلوغ المرام أو عمدة الأحكام أو الجمع بين الصحيحين أو غيرها. المتون حدد لها وقتا لضبطها، مثلا أسبوع أنت حفظت متن الأصول الثلاثة أو كتاب التوحيد أو متن متون الفقه، تحاول يكون لك أسبوع أو شهر في السنة تراجع في هذا الكتاب. خلاص ضبطت وقتك، باقي وقتك للبحث والقراءة والاطلاع والدراسة وغيرها. لا بد من مراجعات. إذا كان القرآن يتفلت من الصدور وهو القرآن في سهولته ويسره، ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، فكيف بباقي العلوم التي فيها شيء من العسر في ألفاظها وفي عباراتها خاصة المتون؟ لا بد من مراجعة. وليكن لك صديق اسمه صديق المراجعة أو صديق الحفظ أو صديق المدارسة، يحفظ ما تحفظه، فتأتي كل يوم تسمع أنت وياه القرآن سوا، وأيضا تراجع أنت وياه الحديث سوا، تراجع أنت وياه المتن سوا. هذا الصديق لا تفرط فيه، عض عليه بالنواجذ. تعاهد علمك من وقت إلى آخر، فإن عدم التعاهد عنوان الذهاب للعلم مهما كان. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
إنما مثل صاحب القرآن كمثل صاحب الإبل المعقلة، إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت. رواه الشيخان ومالك في الموطأ. قال الحافظ بن عبد البر رحمه الله في هذا الحديث دليل على أن من لم يتعاهد علمه ذهب عنه، أي من كان، لأن علمهم كان ذلك الوقت القرآن لا غير، وإذا كان القرآن الميسر للذكر يذهب إن لم يتعاهد فما ظنك بغيره من العلوم المعهودة. ليس هذا خاص بالقرآن بل هو بكل العلوم، لذلك تعاهد هذا العلم. وكم حفظنا من متن ونسيناه، ومن حديث ونسيناه. لماذا؟ لأننا ما تعاهدناه. وخير العلوم ما ضبط أصله واستذكر فرعه وقاد إلى الله تعالى ودل على ما يرضاه. هذا كلام ابن عبد البر. وقال بعضهم كل عز لم يؤكد بعلم فإلى ذل مصيره. من الطرائق أيضا أيها الأحبة في طريقتان سأذكرها لكم. الطريقة الأولى قبل رمضان اقرأ كتاب في الصيام، هذا ما بيأخذ منك وقت طويل. مثلا اقرأ هذه السنة مثلا الروض المربع، السنة الجاية منار السبيل، السنة اللي بعدها مثلا كتاب آخر زي الشرح الكبير مثلا، توسع قليلا. السنة اللي بعدها المغني مثلا، السنة اللي بعدها انتقل إلى الشافعي، خلاص أتقنت الحنابلة وغطيتهم 7-6 سنوات. روح المجموع للنووي من أحسن الكتب طبعا، مثلا المحلل ابن حزم، التمهيد ابن عبد البر. ستجد بإذن الله عز وجل أنك في خلال 10 سنوات أتقنت باب الصيام وباب الزكاة. اقرأها قبل رمضان عن باب الصيام وباب الزكاة، لأن الناس يزكون في رمضان. بعد رمضان اقرأ كتابا في الحج ولو لم تحج، وبنفس الطريقة تطور. ستجد يوم من الأيام أنك مثلا السنة هذه اقرأوا تسهيل الفقه، في كتاب تسهيل الفقه للشيخ عبد الله بن جبرين ممتاز جدا، وغطى عامة مسائل الحج في كتابه هذا، عامة مسائل العلم، لكن بالذات الحج أيضا توسع فيه. السنة الجاية شوف كتاب آخر، مثلا اقرأ نيل الأوطار مثلا، السنة اللي بعدها اقرأ كتاب آخر. فكل سنة تقرأ كتابا، ستستفيد كل سنة مسائل جديدة سواء حججت أم لم تحج. بعد مرور 10 سنوات وحججت في تلك السنة ستكون إماما في الحج، وخلص لا تقرأ الحج بعد ذلك. ثم الصلاة اقرأها في أي وقت. الفكرة الثانية أن يكون لك كتاب الفقه مثلا، كتاب فقه كل سنة أو كل سنتين، بحيث أنك تختم مثلا هذا الكتاب في السنة مرة، فتمر على كل أبواب الفقه. مثلا السنة هذه الملخص الفقهي، السنة القادمة الفقه الميسر، السنة اللي بعدها كتاب فقه آخر، وهكذا. ستجد أن عندك تصور عام. الكتاب الملخص الفقهي ما يأخذ منك شهر، ستجد كل سنة وأنت على هذه الطريقة سيكون عندك تصورات عامة عن الفقه، وهكذا. 30 التفقه بتخريج الفروع على الأصول. من وراء الفقه التفقه، ومعتمله هو الذي يعلق الأحكام مداركها الشرعية. ما معنى التفقه؟ أن تعرف الحكم من خلال الدليل، تستنبط الحكم من خلال الدليل، ثم معرفة المقصد الشرعي من هذا الحكم. ولذلك ايش قال المؤلف؟ يعلق الأحكام بمداركها الشرعية. ايش هو المدارك؟ المقاصد، المآلات. يعني صلاة الجماعة لماذا واجبة؟ لأنها تورث الألفة والمحبة وتقارب الناس وسؤال بعضهم عن بعض، وهات من الحكم والمقاصد الشرعية الكبيرة. النكاح ليش سنة أو واجب؟ على مذهب من قال واجب ولا سنة، لأن فيه بقاء الجنس البشري، فيه قضاء للشهوة، فيه استقرار نفسي، فيه وفيه. هذه كلها مقاصد شرعية اسمها مدارك الشريعة، يعني مقاصد الشريعة. فعندما تدرس المسألة ودليلها وحكمها من خلال الدليل والمآلات التي على المسألة، على هذا الحكم. ايش معنى المآلات؟ يعني المقاصد. وفي حديث ابن مسعود أن رسول الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نظر الله امرأ سمع مقالتي فحفظها ووعاها فأداها كما سمعها، فرب حامل فقه ليس بفقيه، ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه.
قال ابن خير رحمه الله تعالى في هذا الحديث: وفيه بيان أن الفقه هو الاستنباط والاستدراك في معاني الكلام عن طريق التفهم، وفي ضمنه بيان وجوب التفقه والبحث على معاني الحديث واستخراج المكنون من سره. وطبعا لابد يكون عندك أساسات في أصول الفقه، لأنه إذا ضعف أصول الفقه عندك عسر عليك الفقه. وطريقة أصول الفقه كالتالي: تدرس الفقه على مذهب واحد، ثم أصول الفقه على طريقة واحدة ومذهب واحد، ثم ترجع إلى الفقه فتستنبط، قد أصبح عندك أساسات. ولذلك في الجامعات يدرسون مسارين وكلاهما جيد، يدرسون الروض المربع اللي هو المذهب الحنبلي، ويدرسون بجانبه بلوغ المرام وشرحه من منحة العلامة وغيره، فتجد أن فيه نوع من أنواع التوافق، فهذا يتعلم فيه المذهب وهذا يتعلم فيه كيفية الاستنباط من السنة. وللشيخين شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن قيم الجوزية رحمهم الله تعالى في ذلك القدح المعلى. وحقيقة في مسألة المقاصد ومعرفة المآلات واستنباط الأحكام وأشهرهم ابن تيمية وابن القيم، ثم هناك كتب أيضا اهتمت بالمقاصد في بطون الكتب وليس ككتاب مستقل، لا، في بطون الكتب، فتجد الذخيرة للقرافي اهتم بهذا الباب، وكذلك بدائع الصناعي الكاساني والمغني لابن قدامة اهتموا جدا بالمقاصد ونثروها في كتبهم. ومن مليح كلام ابن تيمية رحمه الله تعالى قوله في مجلس للتفقه: أما بعد فقد كنا في مجلس التفقه في الدين والنظر في مدارك الأحكام المشروعة. استخدم القلم الآن: تصويرا، هذا واحد، وتقريرا، وتأصيلا، وتفصيلا. فوقع الكلام في كذا فأقول لا حول ولا قوة إلا بالله، هذا مبني على أصل وفصلين، ثم بدأ يشرح في هذا الأمر. واعلم أرشدك الله أن بين يدي التفقه التفكر. قلت لكم أمس وأعيدها اليوم: العلم نصفان: نصف قراءة وحفظ ودراسة، والنصف الآخر تفكر وتأمل. وأنا ماشي في سيارتي أفكر في هذا الحديث، هذه الآية ما علاقتها بالحكم الشرعي. أعطيكم مثال: فلا أقسم بمواقع النجوم، وأنا أسوق السيارة، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم، إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه المطهرون. طيب، لا يمسه المطهرون، هل معناها أن لا يمس المصحف إلا طاهر؟ فأتى بعض العلماء فقال لا يمس المصحف إلا إيش؟ إلا طاهر، لأن الله عز وجل يقول لا يمسه إلا المطهرون. وبعضهم قال لا، يجوز لغير الطاهر الذي مثلا انتقض وضوءه أن يمس المصحف، لأن الآية، وبدأ يفكر في الآية. وخلونا نشوف، وأنا أسوق السيارة أفكر في الآية: فلا أقسم نعم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه المطهرون. لا يمسه المطهرون ترجع إلى آخر مذكور كتاب مكنون. والمطهرون ما قال المتطهرون، قال المطهرون اللي هم الملائكة. الملائكة مطهرون. فلا لا لا، أين الآية؟ لا، هل لها دخل؟ ما لها دخل. فتبدأ تفكر أنت، تقول لا، أنا أريد أن أجاوب على هذا السؤال، وأنا أفكر أربط الآية: إنه لقرآن كريم. الآن الله عز وجل أقسم على ماذا؟ ما جواب القسم؟ جواب القسم القرآن، إنه لقرآن. والصفة الأولى كريم، الثانية في كتاب مكنون، هذا محله خلاص. لا يمسه، هذه الصفة الثالثة للقرآن، إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين، إيش هو؟ القرآن. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون، إيش هو؟ القرآن. فكل الأوصاف هذه لأجل القرآن يا ولد. طيب، فهم ليش قالوا كذا؟ هم اتكوا على قاعدة في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون، فقالوا ترجع إلى آخر مذكور، خلاص رجعوها كلها إلى آخر مذكور. طيب، تنزيل من رب العالمين، المطهرون. ما هو الآن أنت امشي على قاعدتك إن القرآن الكريم في كتاب مكنون،
القرآن الكريم في كتاب مكنون. طيب في كتاب مكنون لا يمسه المطهرون، لا يمسه المطهرون تنزيل من رب العالمين، تنزيل من رب العالمين ترجع إلى آخر مذكور هم المطهرون، هذا تنزيل من رب العالمين، هذا غلط. فبهذا الحديث أنتم مدهنون اللي هو التنزيل اللي هم الملائكة، هذا غلط. بل هي ترجع إلى القرآن اللي هو جواب القسم. فيش معنى هذه ما ترجع إلى القرآن والباقي كله يرجع إلى القرآن وكلها وأنا أفكر في السيارة؟ حديث لحم الإبل ينقض الوضوء. طيب هل لحم الإبل ينقض الوضوء؟ هنا السؤال، هل لحم الإبل ينقض الوضوء؟ نعم، الحنابلة يقولون ينقض الوضوء، الجمهور يقولون لا ما ينقض الوضوء. ليه؟ جواب سؤال، أنا أسوق السيارة أفكر أستخدم عقلي. جواب سؤال. النبي صلى الله عليه وسلم سئل فأجاب، والسؤال معاد في الجواب، أو آسف الجواب معاد في السؤال. سئل نتوضأ من لحم الإبل، النبي صلى الله عليه وسلم قال سئل كيف نصلي عليك؟ قال قولوا كذا وكذا. هل معناها الوجوب؟ لا، ما معناها الوجوب. هذا سؤال جاوب عليه، فهو بحسب سؤاله، وهنا سؤال وجاوب عليه، فدل على أنه توضأ من لحم الإبل يعني الأفضل يستحب وليس ناقضا. الحنابلة قالوا لا، في فرق. لما النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن لحم الغنم قال إن شئت توضأ وإن شئت فلا تتوضأ، فلما سئل عن لحم الإبل قال توضأ من لحم الإبل. إيش معناها؟ في فرق بين الإبل والغنم، وليس معناه إلا أن لحم الإبل إيش؟ أنه ناقض للوضوء. الجمهور يمكن يردون يقولون لا، هذا دليل على الاستحباب وليس على الوجوب. من أين أتيتم بالوجوب من هذا الحديث؟ ولذلك قول الجمهور وجيه وقوي. أنا أرجح المذهب الحنبلي، لكن قول الجمهور وجيه وقوي جدا جدا جدا، وكلها بشوية تفكير، تأملات في النظر بين الأدلة ومقارنة الأدلة ومقارعة بعضها لبعض. قال واعلم أرشدك الله أن بين يدي التفقه التفكر، فإن الله تعالى دعا عباده في غير ما آية من كتابه إلى التحرك بإحالة النظر العميق في التفكر في ملكوت السماوات والأرض. طبعا إيش الفكر؟ قالوا حركة الذهن من المبادئ إلى النهايات ثم عودتها إلى المبادئ، هذا هو الفكر. الفكر حركة ليش؟ الذهن. ولذلك قال المؤلف التحرك. وإلى أن يمعن المرء النظر في نفسه وما حوله فتحا للقوى العقلية على مصراعيها. ولذلك أنت لما تعيش مع القرآن آيات عجب. خلوني أعطيكم آية وفكروا فيها. ويل لكل همزة لمزة. الهمزة يهمز الناس، واللمزة يلمزهم، لكن يهمزهم إما بلسانه أو بحركاته أو العكس. فهذا رجل هماز لماز الذي جمع مالا وعدده. أحد منكم قد فكر يوم من الأيام وش علاقة جمع المال بالهمزة اللمزة؟ حد قد فكر في هذه؟ شفتوا؟ بس مشكلتنا عجز فكر شوي، انظر. إذا نحتاج إلى تفكر. القرآن كله يحتاج منك إلى قوة تفكر أكثر من قراءة كتب التفسير، قوة تأمل، دائما أنت تفكر في الآيات. فهنا السؤال، الذي جمع مالا وعدده هو الهمزة اللمزة. كل واحد جمع مال وعدده همزة لمزة، فكروا فيها. السؤال اللي بعده، يحسب أن ماله أخلده. هل الهمزة اللمزة كافر؟ طيب يحسب أن ماله أخلده، يعتقد أن المال يخلد. طيب هذا ربوبية، صح؟ بديت تفكروا ولا باقي؟ طيب تقول لا باقي. طيب لماذا الخمس الأسماء هذه في سورة الفاتحة؟ شوفوا سورة الفاتحة اللي نقرأها كل يوم عشرات المرات: الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. هذه 5 أسماء. لماذا هذه 5؟ ولماذا الرحمة مرتين والملك مرة؟ بينما في سورة الناس، شوفوا أول القرآن وآخر. الآن أبدأ أفكر وأربط. خلونا نفكر. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. رب ملك إله، كم باقي؟ إيش هي؟ الرحمة، الرحمن الرحيم. فسبحان الله، بداية القرآن أول سورة في القرآن مثل آخر سورة في القرآن في أسماء الله وصفاته. وبدأ بتوحيد الألوهية الحمد لله، وختم بتوحيد الألوهية
إله الناس. آخر وصف لله عز وجل إله الناس، وأول وصف الله. شفت العلاقة؟ تحتاج منا إلى تأملات وتدبرات، ولذلك أطل الفكر دائما سواء مع القرآن أو مع السنة، سنة النبي صلى الله عليه وسلم، تجد العجب. وعندنا التدبر قد يكون التدبر في المخلوق، الكتاب المنظور والكتاب المسطور. في سورة فاطر: ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا. ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فأخرج به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وش علاقة إنما يخشى الله من عباده العلماء على قضية الثمرات مختلفة ألوانها والجبال ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه، واختلاف ألوان وأشكال؟ إيش علاقة ذلك بالخشية، خشية العلماء؟ أكيد في علاقة. ابحث في هذه العلاقة. فلذلك التأمل في آيات القرآن، التأمل في سنة النبي صلى الله عليه وسلم، التأمل في هذا الكون، هذه من أعظم طرائق العلم. وأنا قلت لكم اقسموا العلم إلى نصفين: نصف تعلم وقراءة وكتابة، ونصف تفكر. وحتى يصل إلى تقوية الإيمان وتعميق الأحكام والانتصار العلمي، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. الأخوان اللي في علوم القرآن، في موضوع الآيات في القرآن، الآيات في القرآن ما المقصود بها؟ المقصود بها موضوع كبير جدا، موضوع كبير يصلح رسالة علمية. وكذلك لعل في القرآن كثيرة. وقال الله تعالى: قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. وما أكثر الآيات التي فيها يعقلون، يتفكرون، يذكرون. في ذلك الآيات لقوم يؤمنون. في ذلك الآيات للعالمين. أي نعم، نعم، تدبر القرآن أيضا إلى آخره. وعليه فإن التفقه أبعد مدى من التفكر، إذ هو حصيلته وإنتاجه. ماذا ينتج لك التفكر؟ ينتج لك التفقه، الحكم الشرعي. وإلا فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. وليس كل الناس يتقن الفقه. في ناس الله فتح له في العلم الحديث أو في غيره، لكنه ما فتح له في الفقه. وفي ناس فتح له في الفقه ولم يفتح له في بقية العلوم، وهكذا. لكن هذا التفقه محجوز بالبرهان، محجور عن التشهي والهوى. ولئن اتبعت أهواهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. فيا أيها الطالب، تحل بالنظر والتفكر. النظر مقدمة ليش؟ الفكر. النظر مقدمة ليش؟ الفكر. ولذلك عرف المناطق والأصوليون أن النظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والفكر هو حركة النفس من المطالب إلى المبادئ ثم إلى المطالب. والفقه والتفقه، الفقه تضبط متنا، تضبط فقها، تضبط مسألة، لكن التفقه أن تستنبط أنت. لعلك أن تتجاوز من مرحلة الفقيه إلى فقيه النفس. إيش فقيه النفس؟ كلنا نريد أن نكون فقيه النفس، كلنا. إيش فقيه النفس؟ كما يقول الفقهاء يسمونه فقيه النفس. فقيه النفس يعني صاحب تقوى وصاحب خشية وصاحب إيمان وإنابة؟ لا، هذا عامل بعلمه. فقيه النفس شيء آخر. إيش فقيه؟ ما فقيه النفس. يقول: وهو الذي يعلق الأحكام بمداركها الشرعية، أو فقيه البدن كما في اصطلاح المحدثين. فهمت شيء؟ وهو الذي يعلق الأحكام بمداركها الشرعية. أحسنت، تفضل يا فهد. الملكة الفقهية ومعرفة المقاصد الشرعية في الحكم الفقهي، فتستنبط من الحكم الفقهي مقصدا شرعيا.
ودعوني أعيشكم في مسألة فقهية، وكيف النظر المقاصدي في المسألة الفقهية. اختلف الفقهاء في مسألة إمامة ولد الزنا. معروف هذا أنه ولد زنا، وجدوا عند مسجد وربوه وكبر وفتح الله عليه في العلم فطلب العلم وحفظ القرآن ورجل فاضل، ثم أرادوا أن يكون إماما في المسجد. فالحنابلة يقولون يصبح إماما راتبا للمسجد وخطيبا كذلك. المالكية والشافعية يقولون لا، يكره ذلك، يكره له أن يكون إماما في الصلاة. ننظر في الجانب المقاصدي عند الفريقين. المالكية والشافعية ماذا يقولون؟ انظر إلى الجانب المقاصدي. لو أننا جعلناه إماما فإن بعض الناس سيأنف وسيترك الصلاة جماعة في المسجد، وقد يذهب إلى مساجد أخرى فيخلو ذلك المسجد الذي هذا الرجل إماما فيه يكون إماما فيه إلى مساجد أخرى ويتفرق الناس، وهذا يضر بمدارك أو مقاصد الشريعة من جماعة المسجد. يصير بينهم توادد وتواصل وتحاب، ويصير بينهم ألفة، يعرف بعضهم بعض. المريض يعرف أنه مريض، المسافر يعرف أنه مسافر لأنه ما صلى معهم إلى آخره. ففي مصالح كبرى، والناس قال والله ما أنا آنف أن يكون إمامي ولد الزنا. فلأجل أن نحافظ على جماعة المسجد نخسر واحد ولا نخسر الجماعة كلها. ففي هذه الحالة نقول يكره لك الإمامة. طبعا لو صلى جائز، لكن يكره له الإمامة. الحنابلة قالوا لا، الأصل في الشريعة أننا نواجه أي خرافة أو أي بدعة أو أي مناقضة لأحكام الشريعة. إلى متى ونحن نحتقر هذا الإنسان؟ لماذا لا نكسر هذا الجو الموجود، جو أن هذا ولد زنا إذن هو أحط مرتبة منا، هذا مدري إيش. طيب وش ذنبه؟ ما له أي ذنب، بل أصبح طالب علم، بل أصبح من أهل القرآن. فلماذا نخسره لأجل غلطة أبويه؟ ما صنع شيء، هو مظلوم هو. فلماذا نطيع المجتمع في الإضرار بهذا الإنسان؟ طيب، ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يكسر البدع الموجودة في الجاهلية، يكسرها في الإسلام، مثل قضية عدم الحج، عدم العمرة في شهر الحج، في أشهر الحج. فالنبي صلى الله عليه وسلم اعتمر العمرة الأولى في شهر الحج، والعمرة الثانية في شهر اللي هي الحديبية، ثم عمرة القضية في شهر الحج، ثم الجعرانة في أشهر الحج، ثم لما حج اعتمر وأمر الصحابة أن يعتمروا لأجل أن يكسر هذه البدعة. وإن لم كان لتأليف القلوب تركها، لكن لا. سيرد المالكية ماذا يقولون؟ يقولون محمد صلى الله عليه وسلم قائد وحاكم ويدير وهو نبي الأمة. نحن مهما صنعنا من تحسين الصورة الناس ما تقبل منا مثل ما تقبل من غيرنا، فما نحل المشكلة، يبقى مشكلة التفرق موجودة. الذي يرتاح له مذهب الحنابلة، وإن كان نظرنا النظرة المقاصدية فمذهب المالكية والشافعية له قوة ووجاهة. شفتوا كيف عشتنا مع الجانب المقاصدي؟ هذا هو فقه النفس. نعم، فأجل النظر عند الواردات بتخريج الفروع الأصول وتمام العناية بالقواعد والضوابط. ولذلك يتميز بعض المشايخ في هذا الزمن بقوتهم في القواعد وضبط الشريعة عن طريق القواعد. واجمع للنظر في فرع ما بين تتبعه وإفراغه في الشريعة العام من قواعدها وصولها المضطردة كقواعد المصالح ودفع الضرر والمشقة وجلب التيسير وسد باب الحيل وسد الذرائع. هذه كلها تدخل في باب إيش؟ هذه كلها باب المقاصد، كلها جوانب مقاصدية. فحقيقة فقه النفس هو فقه ليش؟ المقاصد ومعرفة المآلات. وفيه كتب ألفت في المآلات عند الشاطبي وغيرها، عند الشاطبي والموافقات وغيرها. وهكذا هديت لرشدك أبدا فإن هذا يسعفك مواطن المضايق. ولذلك أحيانا
قد أنك ترجح بالمقاصد، وقد أنك عند باب المناظرة ترد على خصمك بالمقاصد وتبين دور المقاصد الشرعية في الحكم الشرعي. وعليك بالتفقه كما أسلفت في نصوص الشرع والتبصر فيما يحف أحوال التشريع والتأمل في مقاصد الشريعة، فإن خلا فهمك من هذا أو نبى سمعك فإن وقتك ضائع وإن اسم الجهل عليك لواقع. ولذلك كل مسألة حاول أن تدرس فيها المسألة ودليلها وحكمها ومقاصدها ومآلاتها. وهذه الخلة بالذات هي التي تعطيك التمييز الدقيق والمعيار الصحيح لمدى التحصيل والقدرة على التخريج. فالفقيه هو من تعرض له النازلة لا نص فيها فيقتبس لها حكما. تجد أحد العلماء في فتاوى في قناة من القنوات فيسأل مسألة أول مرة في حياته يسمع بها فيجيب إجابة صحيحة. لماذا؟ لأنه ضبط القواعد وضبط الفقه اللي هو متنا في الفقه على أي مذهب كان، وضبط المقاصد. على طول ساعة جاءت هذه المسألة أدخلها ضمن النظر في النصوص والنظر في المذهب الذي هو عليه والنظر في المقاصد الشرعية ومآلات هذا الحكم، ثم أصدر الحكم بعد ذلك. هذا هو الفقه. نعم. والبلاغي ليس من يذكر لك أقسامها وتفريعاتها، لكن من تسري بصيرته البلاغية في كتاب الله. تجد أنه يتذوق البلاغي يتذوق الآيات والأحاديث فيخرج من مكنون علومه وجوهها، وإن كتب أو خطب نظم لك عقدها. وهكذا في العلوم كافة. 31 اللجوء إلى الله تعالى في الطلب والتحصيل. كم دعاء لك في أدعيتك التي تقولها في السجود تتعلق بالفقه وطلب العلم؟ كم دعاء لك عندما تذهب إلى مكة فتطوف بالبيت وتدعو فيها بالتوفيق في طلب العلم، وعند المسعى كذلك؟ كم دعاء لك تحفظه وتردده دائما، فإذا ذهبت إلى عرفات وكنت في صعيد عرفة فرفعت يديك تدعو بهذا الدعاء أن الله عز وجل يفتح لك أبواب وكنوز العلم. كم دعاء عندك؟ كم نسبة دعائك بالتوفيق في طلب العلم والتسديد وفتح كنوز العلم عليك مع بقية أدعيتك؟ 50%؟ ممتاز. لو حصل 50% ممتاز، والمفروض أكثر. لكن أن يكون آخر أدعيتك هو طلب العلم وأول أدعيتك في أمور الدنيا، أين طلب العلم؟ أين النهم؟ أين جمعية النفس؟ أين الحرص على طلب العلم؟ يعني مثلا عندك في صلاة العشاء 8 سجدات، 8 سجدات، كم سجدة تدعو فيها بأن يفتح لك الله أبواب طلب العلم؟ مفروض 4 أو 3، والباقي في أمور حياتك الأخرى وفي أمور آخرتك قبل دنياك. لا تفزع إذا لم يفتح لك في علم من العلوم، فقد تعاصت بعض العلوم على بعض الأعلام المشاهير، ومنهم من صرح بذلك كما يعلم من تراجمهم، ومنهم الأصمعي في علم العروض، والرهاوي المحدث في الخط، وابن الصلاح في المنطق، وأبو مسلم النحوي في علم التصريف، والسيوطي في الحساب، وأبو عبيدة ومحمد بن عبد الباقي الأنصاري وأبو الحسن القطيعي وأبو زكريا يحيى بن زياد الفرة وأبو حامد الغزالي، 5 لم يفتح لهم بالنحو. فيا أيها الطالب ضاعف الرغبة وافزع إلى الله في الدعاء واللجوء إليه والانكسار بين يديه. وكان شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كثيرا ما يقول في دعائه إذا استعصى عليه تفسير آية من كتاب الله: اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمني، ويا مفهم سليمان فهمني، فيجد الفتح في ذلك. عندك إذا صعبت عليك بعض العلوم فادعو الله، وحتى في العلوم السهلة ادعو الله في كل موقف، وأبشر ستفتح لك المضايق بسبب الدعاء. 32 وأختم بها ونتوقف حتى لأن اليوم جمعة. الأمانة العلمية: يجب على طالب العلم فائق التحلي بالأمانة العلمية في الطلب والتحمل والعمل والبلاغ والأداء. الطالب يتحمل ويؤدي فيسمى تحمل وأداء، طلب وبلاغ. فإن فلاح الأمة في صلاح أعمالها، وصلاح أعمالها في صحة علومها، وصحة علومها في أن يكون رجالها أمناء فيما يروون أو يصفون. فمن تحدث في العلم بغير أمانة
فقد مس العلم بقرحة ووضع في سبيل فلاح الأمة حجر عثرة. أقف هنا ونكمل إن شاء الله تعالى بعد الصلاة من باب الصدق. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.